الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 22 من يونيو. الجيش الروسي يواصل عمليات التقدم ويسيطر على بلدة جديدة في اتجاه كراماتورسك، فيما الوحدات الروسية تواصل هجماتها في مدينة كوستانتينيفكا، حيث سنتحدث عن نسبة السيطرة الروسية على المدينة. أما العمليات في اتجاهات أخرى فهي مستمرة تحديدا في جبهة كوبيانسك. أما القوات الأوكرانية فقد شنت سلسلة من الهجمات في جبهة دانيبرو وكذلك في محيط لمن. وسنتحدث أيضا عن معركة مدينة لمن ومحيطها. تابعوا كافة التفاصيل في هذا الفيديو، وهناك أمر هام جدا أريد التحدث عنه. سبق ونشرت فيديو ظهرا حول دعم مساعدات عسكرية لأوكرانيا، تعاون عسكري صناعي. هذا أمر هام للغاية لفهم الحروب. أتمنى حين تنتهون من مشاهدة هذا الفيديو الدخول إلى القناة ومشاهدته ومشاركته ليستفيد الأصدقاء لفهم الحرب بشكل أفضل وتزيد المعلومات لدى حضرتكم. نبدأ الآن من معركة مدينة كوستانتينيفكا. الوحدات الروسية تمكنت من التقدم أكثر نحو الشمال، وقد سيطرت على هذه المنطقة هنا باللون الزهري. هذه المنطقة، هذا الحي بشكل كامل كما تلاحظون باللون الزهري، كان عمق التقدم للوحدات الروسية تقريبا كيلومتر وربع بعرض 550 مترا. العمليات في المنطقة هنا مستمرة للوحدات الروسية، حيث تضغط قدر الإمكان على المجموعات الأوكرانية، وتتوسع المنطقة الرمادية إن كنتم تلاحظون، حيث تضغط القوات الروسية نحو الأمام بشكل كبير. هنا المنطقة مقسومة بوجود أحد الأنهر في هذا الاتجاه، وبالتالي كل ضفة هي لوحدها. العمليات في هذا الاتجاه مستمرة وفي هذا الاتجاه مستمرة. القوات الأوكرانية تحاول قدر الإمكان الدفاع والبقاء في هذه المباني، مئات المباني المنتشرة هنا. لا يزال أمام الجيش الروسي عمل للسيطرة عليها، ولكن مع هذا التقدم بلغت نسبة السيطرة الروسية على مدينة كوستانتينيفكا حتى مساء 22 من يونيو بلغت 78.3%، أي تقريبا زادت 1.2% عن بعد 24 ساعة. العمليات في المنطقة هنا أيضا مستمرة في المحيط، سواء الجبهة الشرقية نحو شزيفيار والجبهة الغربية نحو دوفا. أما فيما يتعلق بالسيطرة الروسية على إحدى البلدات في جبهة كراماتورسك، الجيش الروسي وحدات اللواء 88 مع اللواء 123 من القوات الروسية تواصل التقدم، وقد سيطرت على كامل المنطقة الموجودة هنا في فيدوريفكا ومحيط ديبروفا. هذا التقدم كان يعد أمرا هاما بالنسبة للوحدات الروسية، استعادة السيطرة على ديبروفا وبعض المنازل الموجودة في فيدوريفكا، وبالتالي تقنيا القوات الروسية استردت السيطرة الكاملة على بلدتين بعد هجوم أوكراني مضاد كان قد حصل منذ فترة في محاولة لدفع القوات الروسية خارجها. اليوم التقدم الروسي على كامل هذه المساحة، وليس فقط على امتداد هاتين البلدتين في هذا الاتجاه. كما تلاحظون عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 1.82 كيلومتر بامتداد 1.76 كيلومترا. ما الذي يفعله الجيش الروسي هنا؟ على ما يبدو القوات الروسية تحاول التقدم أكثر فأكثر، وربط مناطق السيطرة بين ري أولكساندريفكا بهذه المناطق في يوركيفكا على طول هذا الاتجاه، في محاولة للتقدم بشكل أسهل باتجاهين: الأول نحو ميكولاييفكا، هذه المدينة أو هذه البلدة الكبيرة، حيث يتحسن الأوكران ويراهنون عليها لمنع الجيش الروسي من الاقتراب من المنطقة. الأمر الثاني يحاولون السيطرة على هذه المنطقة للاندفاع غربا نحو كراماتورسك في هذه الجهة. لذلك علينا مراقبة الأمور إلى أين ستؤول. ثالثا، عملية التقدم الأوكرانية في محيط ليمن. هنا الوحدات الأوكرانية شنت سلسلة من الهجمات، وهو سبق ما شرحته. الأوكران يشنون هجمات في محيط ليمن، والروس يحاولون الضغط في داخلها. في محيط ليمن الجيش الأوكراني سيطر على هذه المنطقة الموجودة هنا باللون الأزرق. كما تلاحظون هي إحدى المزارع أو المحطات الموجودة هنا. عمق التقدم للوحدات الأوكرانية بلغ 830 مترا بعرض 760 مترا. العمليات في المنطقة هنا مستمرة للوحدات الأوكرانية. هناك أيضا اندفاع أوكراني باتجاه ستافكي. لماذا هذا الاندفاع؟
سبق وقلت لكم أحبائي إن كنتم تذكرون، وهو سنصل إلى مدينة نيمن. الجيش الروسي يضغط بشكل كبير في مدينة نيمن، ويحاول أن يكون له موطئ قدم واسع في هذا الاتجاه من المدينة. لماذا؟ ليس فقط للسيطرة الأوسع داخل المدينة، بل لإغلاق المنطقة الموجودة هنا. الوحدات الأوكرانية ما الذي تفعله؟ هي تحاول أن يكون لها موطئ قدم أكبر وأوسع في هذا الاتجاه، في هذه المنطقة هنا تحديدا. ذلك سيساعدها على الضغط على خط الإمداد للوحدات الروسية. وهنا تذكروا أمر هام جدا: في الحرب دون إمدادات لا أحد يمكنه الصمود. أي جيش تبقى مسألة صموده وقتا محددا، مع وجود قدر معين من الذخيرة، من الماء، من الأمور الطبية وغيرها. الروس إمداداتهم تأتي من المنطقة الموجودة هنا. لذلك الجيش الأوكراني يحاول الضغط باتجاه هذه المنطقة واستعادة السيطرة عليها. هنا يحاول الجيش الروسي قدر الإمكان السيطرة على المدينة واستكمال العمليات، حتى في حال نجح الأوكران بذلك تكون إمداداتهم تأتي على طول الطريق الموجود هنا في كامل هذه المنطقة، وذلك لا يحتاجون إلى هذه الطريق الموجودة هنا. هذا هو الحال في مدينة نيمن ومحيطها. في كوبيانسك الجيش الروسي واصل عمليات التقدم. في بودولي في شمال المنطقة هنا سيطر الجيش الروسي على هذه المساحة. هذه المنطقة هنا باللون الزهري باتت تحت سيطرة القوات الروسية، جزء منها ضمن المنطقة السكنية على طول هذا الاتجاه، والجزء الآخر منطقة غابات. التقدم الروسي في هذه المنطقة كان بعمق 880 مترا بامتداد 1.82 كيلومتر. العمليات لا تزال مستمرة لاستكمال السيطرة على الجزء المتبقي من بودولي من المنطقة السكنية ومحيطها، فيما العمليات باتجاه كوبيانسك ليزدوفي لا تزال مستمرة، والضغط باتجاه بودولي يساعد في الضغط أكثر نحو الشرق باتجاه هذه المنطقة. على صعيد العمليات الأكثر باتجاه كوبيانسك ليزدوفي جنوبا، الجيش الروسي تقدم وسيطر على هذه المساحة هنا أمامكم باللون الزهري. عمق التقدم بلغ 1.15 كيلومتر بعمق 350 مترا. القوات يعني الروسية الموجودة هنا تواصل محاولات التوسع والضغط قدر الإمكان، والاستفادة من هذا التقدم للضغط أيضا باتجاه كيفا شاريفكا. على صعيد العمليات في جبهة دانيبرو، هنا القوات الأوكرانية لا تزال تواصل هجماتها بقوة في نوفا بافليفكا، وقد أحرزت تقدما في هذه المنطقة. وتلاحظون الهجمات كمية كبيرة هنا. دوما أطلب من حضرتكم مشاهدة الفيديوهات جميعا. تحدثنا عن التقدم الأوكراني صباحا، وهم يستكملونه مع ساعات المساء. القوات الأوكرانية سيطرت على كامل هذه المساحة باللون الأزرق، وكان عمق تقدمها 940 مترا بامتداد 1.35 كيلومتر. عمليات الأوكران في المنطقة هنا ليست لوحدها، هي تترافق مع خط اشتباك كبير في نوفا بافليكا، إيفانيفكا، وجنوب دونيتسك في كافة البلدات الموجودة والمنتشرة هنا، إضافة إلى عمليات الضغط باتجاه المنطقة هنا، حيث المنطقة واسعة ولا تزال تشهد مواجهات ومحاولات مستمرة من الطرفين للتقدم. نتحدث عن خط المواجهة بين دانيبرو وزابوروجي على الحدود بين المقاطعتين. أحبائي، الضربات الأوكرانية مستمرة في داخل الأراضي الروسية، وكانت في اتجاه فوروناج على بعد 190 كيلومترا جرى استخدام صواريخ ستورم شادو، فيما القوات الروسية تواصل العمليات باتجاه زابوروجي، وكان آخرها ضربة على أحد المواقع النفطية، مستودعات النفط الموجودة إلى الغرب من زابوروجي في هذا الاتجاه. كلا الطرفين يواصلان الضربات، الحرب تتطور وتتغير، وكل ذلك يعود إلى عمليات الإمداد والدعم العسكري والتطوير. لذلك دوما شاهدوا ما تقدمه القناة من هذه الفيديوهات، هي هامة جدا لفهم الحرب وسياق الحرب، كي توفر الكثير من الأسئلة على حضرتكم، وشاركوها ليستفيد الأصدقاء من هذه المعلومات. شكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.